بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. اليمن فقال ادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك
فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. شرعت الزكاة وجعلت فريضة من فرائض الله عز وجل وركنا من أركان الإسلام، أوجبها الله على عباده لتحقيق معان جليلة وقيم أخلاقية رفيعة، فمن أداها طيبة بها نفسه فقد ذاق طعم الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث من فعلهن فذاق طعم الإيمان: من عبد الله عز وجل وحده بأنه لا إله إلا هو، وأعطى زكاة ماله طيبة بها نفسه في كل يوم وزكى نفسه. ومن فوائد الزكاة أنها تطهر النفس وتزكيها. قال الله سبحانه وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والزكاة سبب للبركة من الله تعالى. قال عز وجل: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما نقصت صدقة من مال. والزكاة سبب لرحمة الله تعالى في الدنيا والآخرة. قال جل جلاله: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. والزكاة تطفئ الخطايا. قال صلى الله عليه وسلم: والصدقة تطفئ الخطيئة كما تطفئ الماء النار. والزكاة سبب لدخول الجنة والنجاة من حر يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. فهنيئا بالأجر العظيم لمن أدى زكاة ماله طيبة بها نفسه وصرفها من مصارفها الشرعية. قال عز وجل: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إخراج الزكاة برهان على إيمان صاحبها وطهر نفسه. الزكاة تقرب الإنسان من ربه وتزيد من إيمانه وتمحو الخطايا وترفع الدرجات. في الزكاة تطهير لباذلها من البخل والشح وسبب لتنمية المال وتكثير البركة. الزكاة تحقق التكافل الاجتماعي بين الأفراد. وفقنا الله وإياكم لطاعته ومرضاته، إنه نعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.